عليكم، مرحبا بالجميع. فيديو جديد، فيديو ديال اليوم، فيديو ديال واحد تاجر اسماك معروف بالبهجة في الداخلة، المتهم بالاحتيال والنصب على تجار الاسماك اللي نصب عليهم في مبالغ مالية كبيرة، ومتابع قضائيا، لكن حاليا كيتبين بانه هناك مؤامرة على التجار من طرف هذا التاجر هذا المسمى البهجة مع بعض أطراف من السلطات القضائية في مدينة الداخلة. كنتمنى إلى هذا الفيديو الإعجاب ديالكم، وما تنساوناش من like و partage باش يوصل الفيديو عدد ممكن من الجمهور، وشكرا على الدعم ديالكم. اقسم لكم بالله انا كنتحداكم براسي عريان وقعاد ديال البهجة تعطيتو الصراحة الا ما راه حسبوني انا ماشي راجل، فين ما شفتوني تضخموا عليا. ها انا براسي عريان كنقولها، عقلوا على هذه الكلمة هذه، اقسم لكم بالله. اقسم لكم بالله الا كنحمل المسؤولية ومن غدرني في هذا ال dossier، لانني بالوثائق راه ما كنكذبش. الاخوان هادو اطرات ديالو راهم في المحضر، شدوا لي هكا. واش هادو اطرات؟ ها هما دوز وحده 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 وحده. هادو الاخرين راهم انا d'origine قيدوهم البوليس عندهم. انا وحدي قيدوا لي البوليس مليار و188 مليون، غير وحدي ما لي مليار و188 مليون. علاش هاد قضية التحقيق ما يسيدعش مالين الشيكات يقول لهم واش عاطين الشيكات لهذا حسن حريات ولا عاطينهم البوعزاوي المحجوب؟ نعرفك نزيه السيد قاضي التحقيق. علاش السيد قاضي التحقيق ما تسيدعش مراته اللي يحيد الاملاك كاملة وتعرف السبب ديالها علاش حول، والسبب ديالو علاش حول ليها الاملاك؟ جاوبوا عباد الله. لقيتوني شريت شي كل ولا عام رزقي داه، رزقي داه ليا اللحية والبهجة، ما ديت انا بقيت كنبيع ما كنشري. علاش باقي شيطانه دابا وعادموني انا كيما كان قاضي التحقيق بغى يهبطني، قال لي نهار الجمعة نهبطك. تهبطني بصفة اش تهبطني؟ واش انا شمكار؟ حنا دابا من الان فصاعدا راه كنتابعوا اللحية وكنتابعوا البهجة، شفاره بجوج. اليوم الجمعة، راه اليوم الجمعة الناس تصلي وحنا قاعدين هنا مربوطين في السنازل. انا بغيتكم تربطوا بويا عمر، انا بغيتكم تربطوا يا ولاد الحرام يا الشفاره كلكم كاع اللي هو شفار ولد حرام، لا رشيوي لا شفار. الله ياخذ فيكم الحق، الله ياخذ فيكم الحق. وانا كنتحمل المسؤولية في الكلام ديالي، لا شي كنقول لكم راه كله كاين. من عمي يشيلوا بحاله، من عمي يشيلوا بحاله، والتوصي ماشي ديالك، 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 والتجار في خطر، والتجار في خطر، والجبنات في خطر، والجبنات في خطر، والتجار في خطر، والتوصي ماشي ديالك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المهم كنشكر الناس اللي جاو تساندونا اللي هما الصحافة، كنشكركم بزاف. المشكل علاش راه حنا المتضررين اللي راهم قدام المحكمة من طرف البهجة، لأن كلا لهم الرزق ديالهم، راه المتضررين بزاف، راه ماشي غير أنا اللي جاو هنا قدام المحكمة، لأن سمعوا واحد الخبر اللي ما كانوش كينتظروه. اللي انا اولا ما كنتش كنتظر هذا الحكم اللي سمعت البارح، اللي عطى قاضي التحقيق البعزاوي المهم البهجة، انما ما عجبنيش الحال، لان كنشوف انا كاين يعني كاين الاثبات وكاين نصب واحتيال وخيانة الامانة وشيكات بدون رصيد والسب والقذف والتشهير والمس بزاف ديال الحوايج وتطلق. وتقريبا ال dossier احنا تقريبا شي 6 ناس ولا مارت 10 ولا تقريبا كاينه 3.5 مليار. هذه اللي دازت نهار الجمعة عند قضية التحقيق. بالله عليكم، واش هذه 3.5 مليار مقابل ديالها 15 مليون ديال الكفاله؟ لا يعقل. وانا اللي بغيت نعرف هذه الكفاله والسراح مؤقت، كيكون واحد السيد اللي كيكون عنده ضمانات، وكيكون هذا السيد كيكون عنده يعني واحد السمعة اللي ما عمره كان كيف ما المحجوب. المحجوب خاصكم تعرفوا يا اخوان علاش ما يستاهل السراح، علاش حنا وقفنا وبغينا القاضي التحقيق يدير attention ويستافد منا حنا اللي عارفين، وراه عندك شي مطالع به هوايا في المحاضر عنده. واش انت بالله عليك السيد قاضي التحقيق كتشوف السيد حيد الاملاك ديالو، تقريبا شي 28 مليار ولا 30 مليار ديال الاملاك كلها حيدها من سميتو ودارها في سميه مراته وفي سميه نسابه وسميه الاهل ديالو. حيد كاع الاملاك، السيد ما خلاش بيكالا في سميتو، ياك؟ وتقريبا 3 شهور هو في ال recherche، والناس كتصيفط السيدعات، كتصيفط السيدعات البوس، كتصيفط السيدعه، ما خلاو السيدعات اللي مشاو ليه وما كيمجيش عندكم. علاش؟ لان في راسو العجينه، كان باغي يخوي الوطن. انا عندي عليه سميتو لان كان باغي يخوي المغرب، لان ضرب باش بغى وحول الاملاك سميت مرته ويخرج لبرا ويعيش كي بغى، لان ضرب الدراويش، ضرب الناس كامله، ضرب لها رزقها. وهادشي راه ماشي انا كنقولوا، انا كنحمل المسؤوليه، كنحمل المسؤولية لوزارة العدل. بغيت دير بحث، تصيفط الناس ديالها ولا هنا للداخله وتسول في الخفاء، تسول في الخفاء، لانني كنكذب انا نتحمل المسؤوليه. انا العمراني حسن ملقب بحريات نتحمل المسؤوليه. هذا السيد راه سارق حاليا. هادو اللي عندهم الاعترافات بيدين وعندهم الشيكات وعندهم les traces، تقريبا كدو 80 واحد فايته 5 المليار، هادو اللي معترف بها. خليني اقسم لكم بالله يا الاخوان الا مالين الصناكات ما دير من فلوس. راه المدير ديال البنكه ديال اللي عند commissariat دا ليه 130 مليون، راه هزوهم مساكين داوه للعيون. هادشي راه كنتحمل المسؤولية اللي كنقول لكم. واش دا الموظف 130 مليون، ديو 130 مليون وهزوا الادارة ديالو، داتو العيون، داتو مسكين بعقوبه. هاد المدير شنو ذنبه؟ دار فيها خير في رساليه، دا لي 130 مليون. بالله عليكم هاد الشيء قاضي التحقيق راه حشومه. انا كنعرف اللي كانت عندك واحد السمعة طيبة وكنت واحد الراجل خلوق، واحد الانسان نزيه. اشنو درتي في هذا الملف؟ راه عيب وعار، راه حشومه، راه الظلم، راه الحقره، راه شوف انا غنقول واحد الحاجه. كنت والله العظيم اقسم لكم بالله انا كنت كنسمع راه 300 مليون كيروج بها شي واحد ديالو راه معروف، راه عليه كتبه وعليه راه عليه ضجه نيض عليه تا هو في الجرائد، بلا ان معروف بشي حوايج ديال هذا، معروف بالتسمسير ومعروف بهذه. كيقول لك اودي راه هاز 300 مليون، راه كيدور يرشي بها، ما كيرشي بها. ولكن راه مني شنا هذا القرار ديال قاضي التحقيق راه دخلنا الشك. انا بغيت بحث وفتح تحقيق في هاد ترويج الهضرة ديال 300 مليون ديال الرشوه. انا بغيت يكون بحث باش كل ياخذ الجزاء ديالو. لا كان هاد الناس خداو الرشوة على ظهر هاد الدراويش، انت من تاخذوا الرشوة على ظهر الدراويش، فين نمشيو حنا اللي شيكاتنا كاملين؟ والناس اللي كتسالنا ها هما، ها الناس اللي كتسالنا، الناس اللي كتسالنا حنا والناس اللي كتسال البهجه. ما كتخافوش الله؟ حشومه وعار. من هذا المنبر كنوجه رسالة لسيدنا محمد السادس، راه هاد البلاد بالخصوص راه المستثمر، راه التاجر، راه القانون ما كيساعدوش، القانون ما معاش، القانون مع الشفار، وعارفين الشفار يعني راه معاه الماكلة والشراب. فهموا روسكم. يعني يا سيد وزير العدل، الله يرحم لك الوالدين، انا راه كانت عندي واحد الثقة هنا في هذه المحكمه. اليوم راه اليوم فقدت الثقه. باقي عندي امل في رئيس المحكمة العيون، لان ذاك الاستئناف اللي ذاك السراح اللي رفض السيد الوكيل مشكور من هذا المنبر، الراجل النزيه اللي كتشهد لي الداخلة كاملة بالنزاهه، لان الناس دخلوا عنده الناس البارح وانا جاتني معلومات اللي دخلوا الناس بغير يرشيو، ولكن تصابوا من الاعيان ديال البلاد وما بغاش. انا هادشي كنسمع من الناس هنا، ديال الناس كانوا هنا في المحكمه. كنشكروا وعندنا امال. حنا راه كنا جايين هنا الاخوان. كما كتشوفوا حنا كنا جايين دايرين الاضراب على الطعام، كان ابتداء من اليوم على 12 اللي كانوا دايرين الاخوان كاملين، ولكن سمعنا بلا ان رئيس المحكمة العيون راجل مزيان، وحنا كنتسناو لين يكون الحكم ان شاء الله ديال الاستئناف ديال طرف السراح يكون نهار 2 ولا 3. حنا باقي كنتسناو، وان شاء الله الرحمن الرحيم الا ما خديناش الحق ديالنا راه حنا داخل الاضراب على الطعام الحاد. علاش؟ لا راه صافي، راه انا اقسم لكم بالله، انا بعدا اقسم لكم بالله الا كنحمل المسؤولية ومن غدرني في هاد ال dossier، لانني بالوثائق راه ما كنكذبش الاخوان. واش هذا شد لي يا خويا، واش هادو اطرات ديالو راهم في المحضر، شدوا لي هكا. واش هادو اطرات؟ ها هما دوز وحده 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 وحده. هادو الاخرين راهم انا d'origine قيدوهم البوليس عندهم، انا وحدي قيدوا لي البوليس مليار و188 مليون، غير وحدي ماد لي مليار و188 مليون. ها هما ها اللي طرات الكميات ديالو هو، ها هما ديالو كلهم ديالو، لان هادشي كامل بال série عند البوليس. وهذا ال série اللي عند البوليس، لان السيد الوكيل شد شكاية بالنصب والاحتيال وبالشهاد وبالدليل وبالتي ارى الشيكات وبالدليل بالشيكات وبالدليل، وتجي حتى تعطي سراح مؤقت، سراح مؤقت داخلين احنا في المحكمة التجارية، راه حنا في النصب والاحتيال الشريف. والسيد مادي 5 المليار، هادو ماشي شيكات، هادو ماشي شيكات، ها هما الشيكات ما دفعوش. ها هما شوفوا هادو الشيكات، هادو الشيكات، هادو الشيكات، شد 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 لا يطيروا من البرد. هاد السيد كيدير بعدا واحد، كيجيب واحد البوافريه، كيجيب واحد البوافريه من الداخلة من هنايا، وكيستعمل الشيكات ديالهم، كيستعمل الشيكات ديالهم باش يدور معاهم. هانتوما شوفوا، هانتوما شوفوا، وكيعمرهم بخط يدو، كيعمرهم بخط يدو، بخط يدو كيسيني هو، كيسيني البهجة، وكيدير الانكار. وعلاش هاد قضية التحقيق ما يسيدعش مالين الشيكات يقول لهم واش عاطين الشيكات لهذا حسن حريات ولا عاطينهم البوعزاوي المحجوب؟ نعرفك نزيه السيد القاضي التحقيق. علاش السيد القاضي التحقيق ما تسيدعش مراته اللي يحيد الاملاك كاملة وتعرف السبب ديالها علاش حول، والسبب ديالو علاش حول ليها الاملاك؟ لان بياكلنا حنا. علاش قاضي التحقيق ما تعرفش، علاش قاضي التحقيق ما تعرفش انك راك ضيعتينا حنا اللي الناس انت معيد والبهجة معيد، وانا هو العبد المذنب اللي شد البهجة في الدار ديالو مع 3 ديال الليل. اقسم لكم بالله الاخوان ما معيد انا. علاش؟ لان كتسني الناس رزقها، لانني صافي وليت كتبان لي يا الموت يا رزقي الناس نجيبو. كما كتشوفوا باقين الشيكات، باقين الشيكات، كتشوفوا ها هما كلشي باقي، هادشي كله شيكات. واش هذا يا عباد الله ماشي اثبات باش تلقوا في حاله صراح مقابل 15 مليون؟ راه هنا فين وليت انا دخلني الشك في الهضرة اللي كتروج ديال 300 مليون. هنا فين وليت كنطالب انا بتحقيق وبحث في هادشي اللي كيروج، في هادشي اللي كيروج. وبغيت لجنة، انا كنطالب كما قلت لكم وزير العدل نزيد نعاودها، بغيتو صيفط لجنة اللي تقابل لنا هاد ال dossier. راه هاد ال dossier راه فيه امه ديال عباد الله اللي على رزق، لان فلوس كثيرة. راه ما بقاش عندنا الثقة في هاد الناس اللي شدوا هاد الملف هذا. حنا انا بعدا كنرفض الثقة فيهم. باش بالله عليكم بهاد الوثائق، بهاد الوثائق كاملة وتخرج لي 15 مليون ديال مقابل الصراح، حشومه وعار. الثانية اللي بغات تعطيه الصراح، واش هاد السيد انت كتعرف راه 3 اشهر هو ساد عليه في الدار ديالو ما كيخرجش، وانا جالس عليه كنبات حدا الدار ديالو وكنضل حدا الدار ديالو، ما كيخرج ما كيدرج. علاش؟ لان كان بياخذ الفرصة، لان كان بيخرج فلوك على برا، بيخرج الوطن ديالو. انا كنحمل المسؤولية اي قاضي اللي غادي يعطيه الصراح يخوي هاد السيد الوطن ديالو، يخوي الوطن ديالو مقابل باش نتشردوا حنا والعائلات اللي كيسالوا الفلوس. انا كنحمل المسؤولية لاي واحد عطاه التصريح، انا كنحمل المسؤولية. وكما قلت لكم الدليل راه باين. واش هاد السيد حيد املاك كاملة من سميتو وحولها لسميت مراته وسميت نسابو، والسيد 3 شهور هو recherché في الدار، ونهار اللي شديته انا مع 3 ديال الليل شدني بجنويه، قلت لي عقتني ولا اللي بغيتي. انا العباد الله راه ماشي البوليس اللي شدوه، راه هاد العبد المذنب اللي شدو مع 3 ديال الليل قل 10 دقائق مريح لي قدام الدار ديالو. خرج عندي درت راسي قلت له دخلني عن بات عندك، بقى خارج هضر معايا، شديته قلت له ارزق يقتلني. شد الجنويه راه ضربني شحال من ضربات بالجنويه عباد الله. والقانون والحق، وفينا هي الجنويه واش جات معاه؟ والجنويه بعدا راه فيها 6 اشهر وانتم البافري كتسيبوا عنده جنويه مسكين. ها كاشطور رجل الاعمال كتلقى عنده جنويه حاطه حدا كتصيفطو ب 3 اشهر. واحد شفار جاي داير محاولة القتل ما مقدميناش معاه. اش بغيتوني نقول لكم؟ اش بغيتوني نقول لكم؟ الله يرحم والدين، اش بغيتوني نقول لكم؟ راه حشومه وعار، راه عار هادشي اللي كديروه المسؤولين. انا كنحمل المسؤولية لاي واحد ما نازيش في الخدمة ديالو ومعدي ورشاوي وظالم، الله ياخذ فيه الحق، الله يجعل تقليدنا عليه، الله ياخذ فيه الحق، الله يجعل تقليدنا عليه. واليوم الجمعة، راه اليوم الجمعة الناس تصلي وحنا قاعدين هنا مربوطين في السنازل. انا بغيتكم تربطوا بويا عمر، انا بغيتكم تربطوا يا ولاد الحرام يا الشفاره كلكم كاع اللي هو شفار ولد الحرام، لا رشاوي لا شفار، الله ياخذ فيكم الحق، الله ياخذ فيكم الحق. وانا كنتحمل المسؤولية في الكلام ديالي، لا شي كنقول لكم راه كله كاين. والسيد ديروا بحث وشوفوا في الداخلة، راه الداخلة كاملة كتسالوا، وتسناو شهر 8 وشهر 9 وتشوفوا الضحايا الكبار شحال باقي من واحد. وانا من هذا المنبر ثاني كنوجه هذه الرسالة للمسؤولين على سعيد اللحية. هذا السيد راه هو اللي كيجيب لنا هذا السمسار هذا، اللي كيجيب لنا هذا السمسار هذا وكيستغلو. حنا دابا من الان فصاعدا راه كنتابعوا اللحية وكنتابعوا البهجة، شفاره بجوج. علاش واحد يصيفط لنا واحد يمشي للحبس يقسم معاه الفضة ويخلينا حنا ضايعين؟ لا حق راه البهجة اللي مشى للحبس، واللحية اش باقي كيدير هنا؟ اللحية اش باقي كيدير هنا؟ برزقنا حنا عباد الله باقي كيزيد لنا 10 دراهم في الكيلو. انا بعدها انتم كتشوفوا واش عباد الله شريتني هذا العام؟ شريت؟ جاوبوا عباد الله، لقيتوني شريت شي كيلو هذا العام؟ رزقي داه ليا اللحية والبهجة، ما ديت انا بقيت كنبيع ما كنشري. علاش باقي شيطانه دابا وعادموني انا كيما كان القاضي التحقيق بغا يهبطني قال لي نهار الجمعة نهبطك، تهبطني بصفة اش تهبطني؟ واش انا شمكار؟ واش انا شفار؟ واش انايا جايب غير الرشيك تهبطني؟ قال لي حقه ما حقه، سير دابا جيب 10 المليون نديروا لك كفالة ديالاش؟ قال لك حق السيد راه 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 متهمك بالتزوير. بالله عليكم يا الناس، واش عمري انا الله يجعلكم في الرقبة عمركم سمعتوني انا مزور شي شكل شي واحد في الداخلة؟ والسوابق خاصكم تلقاوها في المحاضر. الا كنت انا عمري تعير شكاية جاتني من طرف شي حد، راه هو كيصوني دابا على الناس كيقول لهم راه خرج دابا، كيصوني على الناس البهجة دابا من الحبس، كيقول لهم باغي ونزيدكم عنده الحرية كيهضر كيبغى في الحبس، والمحامي ديالو كيمشي 5 خطرات 4 خطرات عنده في النهار. لا يعقل هذا الشيء، لا يعقل باش يمشي وباش انا بنعرف يديروا بحث في هذا الشيء، يديروا بحث في هذا الشيء. راه المحامي كيمشي عنده حتى 5 خطرات 6. يلا سمعوا وحدين دابا قال لهم راني خارج في هذه العشية. وسمعوا الاخوان، شوف انا كما قلت لكم تلفتيني على الهضرة، تلفتني على الهضرة. انا كنحمل المسؤولية اللحية، كنحمل المسؤولية اللحية لان نصبوا علينا في رزقنا هواية والبهجة. هاد الناس راه نصابه كبار، راه نهبوا رزق التجار، راه نهبوا رزق المستثمر، الله ياخذ فيهم الحق. انا اليوم انا راه وقعت لي شي حاجة، راه انا عندي شي حاجة في راسي، اقسم لكم بالله انا كنتحداكم براسي عريان وقعاد ديال البهجة تعطيتو الصراحة الا رقص راسي هنا راه حسبوني انا ماشي راجل، فين مشتوني تنخموا عليا. ها انا براسي عريان كنقولها، عقلوا على هذه الكلمة هذه. اقسم لكم بالله الله يجعل تقليد روحي عليكم، الله يجعل تقليد ولادي عليكم يا الرشيويه. اللي يشد الرشوة الله يشد الرشوة، الله اللي يشد الرشوة وبغى يطعن في هذا الملف الله ياخذ فيه الحق، لانه اقسم لكم بالله نحن مظلومين. والسلام عليكم. انا كنكون وصلنا لنهاية الفيديو، وكنتمنى يكون الاعجاب ديالكم، وما تنساوناش من الدعم باللايكات ديالكم والاشتراك و partage الفيديو باش يوصل عدد كبير من الجمهور. وما تنساوناش في التعاليق يكونوا زوينة وارائكم اللي كتفيدنا باش نطوروا.